مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله عملنا site جديد، باش نحكيو شوية على ال site هذايا. ال site جديد هو لمحالو مازال باش يقع فيه تحسينات خاطر مش هايل برشا، ما مع الوقت ان شاء الله. عندنا ال page الاولى هي l'accueil، ان شاء الله باش نحطو لهنا كل ما يتعلق بلول في les mises à jour و les patchs. في l'onglet الثاني عندنا l'achat RP. لهنا حبيت نحط اول حاجة هي statut نتاع ال RP موجود ولا حاليا مازال مش موجود، اما ان شاء الله بعد شوية وقت نرجع نبيعو. فما كل شيء لهنا، فما الفيديو، فما des questions ال FAQ اللي هم انتم عادة، و numéro ال compte لينا هكا بالاحمر باش يظهر مليح. باهي، عندنا لهنا في l'onglet média، لهنا عادة نحط كان ال wins and، اما ان شاء الله كان فما فيديو اخرين نحطهم. عندنا زاد فيديو كيفاش تربحوا 400 RP chaque deux épisodes، تفرجوا فيها بالنسبة اللي ما يعرفوش. عندنا لهنا في l'onglet streaming، شنو ان شاء الله معناها وين فما streaming تنجمو تلقاوه لهنا، يعني كان باش تطلعوا على ال site هذا. بالنسبة ل l'onglet streaming نمشيو لاخر onglet اللي هي ال tournoi. لهنا في l'onglet نتاع ال tournoi تلقاو كل ما يتعلق ب les tournois، كان فما هذا، اذا كان فما tournoi تلقاو les informations كل لهنا ان شاء الله. وكهو يقعدنا اخر حاجة هي ال lien نتاع الفيسبوك يهزكم ال page نتاعنا. هذا كان بالنسبة لل site وكهو. السلام عليكم.